السلام عليكم. واحد الدقيقة. عافاك واحد البيتزا نسيتها عندكم هنا وبابا دابا. عاد كليت انا وبابا هنايا ونسينا عندكم واحد البيتزا mix ديال ماما. كي دايرة هاد البيتزا؟ انا شفتها تعرفها؟ بيتزا مربعه، راه باينة بيتزا مدورة. لا ولدي ما كنديروش بيتزا مربعه. لا خليتها من هنايا. خديتها من عندكم من هنا، وهادي هي اللي تخلصات. لا هي اللي غتخلص. الطرف الكبير خديتيه انت. لا ولدي راه واش ديك medium كبيرة هادي. وما يهمك على هاد الحار هذا، ولا تنقصوا ليا من الحار. هي عندكم كون امك هي بغي حيت دابا هو اللي في الكوزينة. داكشي علاش عارف شنو اللي فيه الحار شنو اللي ما فيهش. يلا بسلامه ولدي، انا نمشي نشوف الكوزينة. بسلامه. اجي اختي فين غاده؟ كلم لي خويا راه هي اللي تخلصات. لا ما جاتش حتى الغدا ولا ان شاء الله. شنو دابا فتختوني في بيتزا؟ عمي نسيت واحد الفريت كانت لهيه. علاش فين كنتي؟ فين كنتي؟ طلعت من الطواليت وجيت ما لقيتهاش. ما تحبي مشيتي ما شفتهاش. شكون الشيطان؟